Bonjour, dans cette vidéo, je vais continuer à faire des exercices dans le cours de la résistance électrique. Je vais traiter dans cette vidéo un troisième exercice. Alors, l'énoncé de cet exercice, c'est ce que vous voyez devant vous sur l'écran. Donc, effectuez les conversions suivantes. دونك انجز التحويلات التاليه يعني خصنا نحولوا بكل سهوله نشدوا هذيك لونيتي اللي عندنا في الاول وغادي نحولوها لونيتي دوموندي دونك il y a une unité اللي عندنا و il y a une unité demandée داكور وكذلك نفس الشيء بالنسبه لكاع لي زيكزامبل اللي عندنا هنايا كاملين. Alors, pour faire la conversion, on aura besoin d'un tableau de conversion. Et voilà le tableau de conversion. Alors, هنا le tableau de conversion ديال الأم تقريبا بحال ديال لو غرام ديال المتر اتسيتيرا، ولكن هنا ما كنركزوش على هذوك اللي كيكونوا الوسط، هنا كنخليهم خاوي. فمثلا هنا الا بدينا بالمتر عفوا بالميلي ميلي انا غادي نقزوا جوج ديال الخانات. دونك اون صوت دو كاز ايسي وغادي نكتبوا الاوم عاوتاني دو كاز سورون صوتي الكيلو اوم دو كاز ميجا اوم هذه كتسمى لو ميجا اوم. وهنا عاوتاني نحيدو عاوتاني نقزو جوج ديال الخانات وعندنا جيجا اوم. دونك هاد الجيجا والميجا هما جداد عليكم وهما تقريبا غا بحالهم بحال الاخرين. سو سون دي مولتيبل دو لوم دو اوم de l'unité internationale de la résistance électrique. Alors, passons maintenant à corriger l'exercice et à faire les conversions qu'on a dans cet exercice. Alors, on a dans le premier exemple, on a 1500 ohms. Donc, on doit aller à la case de ohms et on écrit 1500 ohms. Et ici, l'unité demandée, c'est kilo-ohm. Kilo-ohm. Alors, on doit mettre ici, en kilo-ohm, on a kilo-ohm ici, on doit mettre ici la virgule. Alors, on aura combien? On aura 1,500. 1,500, c'est quoi? C'est 1,5. Alors, la valeur, il y a 1,5 kilo-ohm. On passe au deuxième exemple. On a combien? On a 2400 milli-ohms. Alors, هنا خصنا نديرو هاد لو زيرو الأول، هاد لو زيرو الأول، باردون هاد لو زيرو الأول، غنديرو فين غادي نديرو؟ غادي نديرو هنا في الميلي اوم، ونكملو هذاك لو نومبر اللي عندنا تمايا، لا فالور اللي عندنا ديال لا ريزيستونس. الوغ شنو هي لونيتي دوموندي؟ سي اوم. الوغ شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو لا فيرغول ايسي اون اوم. هنا نمشيو نهبطو حتى لعند هذيك لا فالور اللي عندنا ونديرو هنايا لا فيرغول. دونك شحال تعطينا 2,400 اللي هي 2,4. Donc la valeur c'est 2,4 ohms. Et pour le troisième exemple, on a ici 23 ohms. Donc l'unité demandée ici c'est quoi? L'unité demandée c'est kilo ohm. Alors on a 23, donc 3 fait 3 fait الاوم ونكتبوا لا فالور ونكتبوا لي فالور الاخرين يعني باقي عندنا 2. دونك هنا نكتبوا 3 وهنايا 2 وهنا شنو لونيتي دوموندي هي كيلو اوم. الوغ خصنا نبقاو نزيدو في الاصفار تنوصلوا عند الكيلو اوم. الوغ هنا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو الفاصله دونك لا فيرغول خصنا نديروها في الكيلو اوم. نهبطوا مع الكيلو اوم تنوصلوا عند لا فالور ديالنا ونديرو لا فيرغول. اذا شحال عندنا دابا 0,023. Donc, je n'ai la valeur là-dedans, donc 0,023 kilo-ohm. Alors, le quatrième exemple, 22 ohms. Donc, ohm, il y a des ohms. Il faut نكتبوا جوج غنكتبوها هنايا. Alors, 22 هي هذه. شنو هي l'unité demandée؟ ميلي اوم. دونك خصنا نبقاو نزيدو في الاصفار تنوصلوا عند الميلي اوم، يعني تنوصلوا لهاد البلاصه هذه. اذا غنزيدو الاصفار تنوصلوا هنايا هنا بلا ما كاين لا فيرغول لا والو. الوغ لا فالور شحال هي؟ 22 000 milli-ohms. Donc, elle dit la valeur de la résistance électrique. Convertie, bien sûr. Ici, la valeur, ici, on a 0,123 kilo-ohms. شنو هي l'unité demandée؟ هي ohm. Alors, شنو نكتبوا دابا في الكيلو اوم؟ الكيلو اوم هاي الكيلو اوم شنو نكتبوا فيها؟
واش نكتبوا فيها 3 ولا 0 بيان سور خصنا نكتبوا فيها 0 0 هي اللي خصنا نكتبوها لان دائما ملي كتكون عندنا الفاصله ملي تكون عندنا لا فيرغول كنشوفوا هذاك الارقام اللي حدا الفاصله من هنا هما اللي كنحطوهم في هذيك لونيتي اللي عندنا داكوغ دونك 0 خصنا نكتبوها هنا وهذوك لي فالور اخرين نكتبوهم هنا اذا 0,123 شنو هي لونيتي دوموندي ايسي لونيتي دوموندي هي اوم فين هي الاوم هي هذه الوغ هاد لا فيرغول واش غادي نحطوها هنا لا واش غنحطوها هنا لا فين غنحطوها غنمشيو عند الاوم ونهبطوا ونديروا لا فيرغول هنايا يعني هاد لا فيرغول هذه ما بقاتش خدامه لينا نضربوا عليها نحيدوها غنديروا واحد لا فيرغول اخرى هنا ولكن الا كانت لا فيرغول هنا راه ما كاين حتى شي حاجه وراها هنا اذا بحالها ما كايناش اذا حتى هي ما ناخذوش بعين الاعتبار اذا شحال لا فالور بالنسبه لنا هي 123 دونك لا فالور هي 123 اوم. La dernière valeur de la résistance à convertir هي 0,261 ohm. شنو هي l'unité demandée هي ميلي ohm. شنو فين نكتبوا هاد لا فالور هادي منين غنبداوها من الاوم اذا فين هو الاوم هو هذا اذا هذا هو الاوم ولكن اش غنكتبوا 1 ولا نكتبوا 0 غادي نكتبوا 0 طبعا لان قلنا دائما كناخذوا هاد الارقام اللي كيكونوا حدا من الفاصله منا اغوش دو لا فيرغول الوغ كنكتبوا هنايا 0 وكنكملوا هذيك لا فالور 261 شنو هي لونيتي دوموندي قلنا هي ميلي اوم الوغ هاد لا فيرغول عاوتاني غنحيدوها من هنا وفين غنديروها عند الميلي اوم عند لونيتي دوموندي ونمشيو حتى لهنا ونديروا لا فيرغول قلنا هاد لا فيرغول ما كاين حداها والو اذا بلا ما ناخذوها بعين الاعتبار شنو غيبقى ليا العدد شنو هو 261 اذا لا فالور شحال 261 et voilà la correction de l'exercice 3